في لغه السي بلس بلس اي كلمه انت بتكتبها او اي باسورد انت بتدخله هو حرفيا مفضوح في الرامات لاي برنامج هايف يقدر يسرقه في ثانيه واحده بس النهارده اللعبه دي انتهت. انا بنيت مكتبه سي بلس بلس بتخلي الباسوردات بتاعتك او السترينجز بتاعتك اللي انت حاططها في الكود حرفيا زي الشبح، بتبقى موجوده وكمان بتبقى شغاله، بس ما فيش اي حد يقدر ان هو يقراها غيرك انت. يعني مستحيل ان اي هاكر يشوفها. مش مصدق؟ طب تعالى نشوف السحر ده اتعمل ازاي. كلنا عارفين ان لغه سي بلس بلس من اقوى اللغات اللي موجوده، بس فيها عيب قاتل للمبتدئين: الرامات المكشوفه او الذاكره المكشوفه. لما بتعمل فاريبل، الفاريبل ده من نوع سترينج اسمه باسورد، وبتحط جوه الفاريبل ده او بتعمل له اساين لفاليو مثلا ادمن، انت فاكر انك انت كده تمام. الكومبايلر بياخد الكلمه دي وبيحفظها في ملف الاي اكس اي، وبترمي نفسها في الرامات بشكل صحيح لما تيجي تشغل الاب بتاعك على شكل بلان تكست. يعني لو بتعمل لعبه او برنامج فيه بيانات عملاء، انت حرفيا بتوزع بياناتهم دي ببلاش. عشان كده قررت ان انا اعمل لوجيك جارد، مكتبه هي عباره عن هيدر اونلي او هيدر فايل بس، بتحل المشكله دي بطريقتين: واحد وهو تشفير الكلام اللي موجود جوه الكود بتاعك وده بيتم في الكومبايل تايم، اتنين وتشفير الكلام اللي اليوزر بيدخله وده بيتم في الران تايم، والنتيجه زيرو تريس. تعالوا نشوف الكود اللي معانا النهارده. طيب في البدايه خالص احنا عندنا هنا المكتبه اللي هي لوجيك جارد. والله لوجيك جارد هنشرحها بالتفصيل دلوقتي، بس تعالى الاول نرجع على المين دوت سي بي بي ونجرب بنفسنا عملي علشان نشوف هل فعلا المكتبه شغاله ولا لا. فتعالى اشرح لك المين دوت سي بي بي فيها ايه. طبعا المكتبه عامل لها امبورت فوق عادي خالص، وبدات ان انا استدعي منها شويه حاجات. فانا عندي هنا متغير، المتغير ده من نوع سترينج، بس خلي بالك ده سترينج جاي من المكتبه اللي هي اسمها اللوجيك جارد او اللي اختصارها ال جي. طيب السترينج ده اللي هو اسمه ادمن محمي بمايكرو، بيخلي الكومبايلر يشفر النص ده قبل عمليه اصلا الكومبايل. يعني لو فتحت الملف بهكس اديتور حرفيا مش هتلاقي غير طلاسم. فاحنا كده بنشفر الجزء ده او السترينج ده او الفاريبل ده زي ما انت عايز تقول عليه قول، قبل اصلا ما الفايل كله يتعمل له كومبايل. وبعد كده عندنا سترينج تاني، السترينج ده مش محمي، ده سترينج عادي خالص. وبعد كده عندنا برضو فاريبل تاني من اللايبراري بتاعتنا اللي هي اللوجيك جارد، وبرضو هي نوع سترينج وهو اليوزر باس. وهنا احنا بنستخدم داله، الداله دي اسمها ال جي او اسمها انبوت جوه المكتبه بتاعتنا اللي هي اللوجيك جارد، فبرضه هنستدعيها عن طريق ان احنا نكتب ال جي. طيب انبوت دي بتعمل 3 حاجات: بتاخد الحرف وتشفره وبتمسح مكانه القديم فورا. طيب وبعد كده برضو عندنا متغير تاني اسمه ويك باس، والويك باس ده احنا هنعمل فيه سي ان، ده برضو من نوع سترينج عادي خالص اللي موجوده في السي بلس بلس. طيب والسيستم طبعا دوت بوز، بس عشان اعمل بوز كده لحد لما ادوس انتر او ادوس على اي كي يعني، وبعد كده بنعمل ريفيل او بنعرض كل الداتا دي. طيب تعالى كده نشغل البرنامج بتاعنا. انت ممكن تشغله رام من هنا عادي خالص، بس انا هروح اشغله كاي اكس اي عادي خالص. هيفتح معانا التيرمينال. اول ما يفتح معانا التيرمينال هو يطلب مننا ان احنا ننتر البروتكتد باسورد. فانا مثلا هانتر بروتكتد باسورد. الباسورد ده انا هسميه سكيور باس. اتاكد بس ان احنا بنكتب انجلش مش عربي، بنكتب انجلش تمام، وادوس انتر. حلو. بعد كده الانبروتكتد باسورد فده هسميه ويك باس. دلوقتي انا لو دوست بس انتر فهو هيبدا ان هو يعمل لي السي اوت. فانا قبل ما اعمل السي اوت تعالى بس نروح نفتح كده شيت انجن. طبعا شيت انجن ده برنامج يعني مشهور جدا، هو كل اللي هو بيعمله ان هو بيقرا الرامات او بيقرا البروسيس دي حجز اماكن في الرامات ايه. فنيجي هنا على الايكون اللي فوق دي ونختار البروسيس بتاعتنا اللي هي اسمها 10.exe اهي، اوبن. هنا ببدا ان انا اغير الفاليو تايب دي واخليها سترينج، خليها سترينج، ونبدا ان احنا نسيرش. تعالى نسيرش في الاول خالص على سكيور باس. تعالى كده نعمل فيرست سكان. طبعا مفيش اي حاجه، جاب لك الفاوند زيرو. طيب تعالى نعمل سيرش على الويك باس. نعمل كده نيو سكان ونعمل فيرست سكان. طبعا جاب لك ان الويك باس والادرس بتاعه اهو. طيب حلو قوي، ده كده بالنسبه للسي ان. طب تعالى نشوف الكود اصلا اللي عندنا. فوالله هفتح سي لاين كده وهاخد مثلا السوبر هيدن كي دي، ده سترينج عادي خالص انا حافظه. وهنفتح تاني شيت انجن وهحطها هنا كده، وهبدا ان انا اعمل لها نيو سكان فيرست سكان. طبعا زي ما انت شايف مفيش اي حاجه ظهرت برده. طب تعالى ناخد الادمن باسورد اللي هي دي، ده سترينج عادي خالص مش تبع المكتبه بتاعتنا، ونبدا ان احنا نحطه هنا ونعمل نيو سكان فيرست سكان. هتلاقي ان عندك ظهر لك اهو الادمن باسورد، وطبعا ده الادرس بتاعه، وطبعا تقدر ان انت تعدله. يعني انت لو جيت دوست عليه دبل كليك كده وجيت هنا ودوست على الادمن باسورد دي تقدر تعدل الفاليو بتاعه لاي فاليو تاني والبرنامج شغال. يعني ممكن اخليه ادمن بس مثلا،
مفيش اي مشكله، هو اتغير فعلا في الرامات، على عكس طبعا الفاريبلز بتاعتنا اللي هي اصلا البرنامج مش هيقدر ان هو يجيبها في الرامات عشان هي متشفره جوه الرامات. طيب تعالى نرجع تاني للتيرمينال بتاعتنا وندوس بس انتر علشان نعرف هي البيانات دي لسه موجوده ولا ممكن اكون ضحكت عليكم مسحتها، او مش شرط ندوس انتر، هو ندوس اي كي يعني. فانا مثلا هدوس انتر، بص ايه اللي حصل، هو طبع لك فعلا الادمن باس اللي هو السوبر هيدن كي، طبع لك اليوزر باس اللي هو السكيور باس، وطبع لك الادمن باس اللي هو الادمن باسورد ده عادي خالص ده اللي موجود، وطبع لك اليوزر باس ده الويك باس اللي احنا دخلناه. وبالطريقه دي تبقى فعلا المكتبه قادره ان هي تشفر اي سترينج موجود عندك او اي انبوت جاي من اليوزر، وده طبعا بيصعب جدا على الهاكرز ان هم يقدروا ان هم يعملوا ريفرس انجينيرنج للاب بتاعك. تعالى كده ندوس انتر او ندوس اي حاجه ونقفل خلاص، ونقفل برضو شكرا يا مستر شيت انجن، نقول له مش عايزين نعمل سيف يعني لا. وتعالى بقى نخش على اللايبرري بتاعتنا او المكتبه بتاعتنا. طيب عشان نشرح اللايبرري تعالى نقسمها لثلاث اجزاء، واول جزء هو الفولنربيلتي او هو اصلا المشكله فين، ليه السترينج والسي ان في السي بلس بلس هم خطر. في السي بلس بلس لما بتعرف متغير من نوع سترينج اللي هو مثلا سترينج باس 1 2 3، نظام التشغيل بيحجز مكان في الرامات وبيخزن في المكان ده 1 2 3، وبتبقى بشكل صريح جدا وبشكل واضح جدا، او بتبقى بلان تكست عادي خالص. المصيبه فين بقى؟ المصيبه في حاجتين، اول حاجه وهي ان البيانات بتفضل موجوده حتى بعد لما انت تستخدم الفاريبل ده، يعني المتغير لما يطلع اوت اوف سكوب او خلاص انت مش هتستخدمه تاني، البيانات بتفضل موجوده في الرامات لحد لما حاجه تانيه تيجي وتشتغل في المكان ده او تتخزن في نفس المكان. زي بالظبط لما تكون رميت ورقه في الزباله، الورقه دي فيها كل باسورداتك ونسيت ان انت تقطعها. طبعا يعني مش عايز اقول لك انت هيحصل فيك ايه بعد الحركه دي، بس ما علينا يعني. طيب تاني مصيبه او تاني مشكله وهي في الانبوت. في السي بلس بلس السي ان بتستخدم بفر او مخزن مؤقت، لما بتكتب الباسورد هو بيتخزن في البفر ده او في المخزن المؤقت ده، وكمان بيظهر في الهيستوري بتاعت التيرمينال. طيب كده خلصنا من اول جزء وفهمنا هي فين المشكله. تعالى بقى نخش اصلا على الحل. لوجيك جارد مش مجرد مخزن، دي خزنه ذكيه. المكتبه بتعتمد على فلسفه الزيرو اكسبوجر، يعني البيانات عمرها ما بتكون موجوده في الرامات بصورتها الحقيقيه الا بس في اللحظه اللي فعلا بنستخدمها فيها. بتعمل ده عن طريق ثلاث تقنيات رئيسيه، السكيور انبوت وده زي ما احنا جربناه من شويه، بدل ما بنستخدم سي ان الموجوده عادي خالص في السي بلس بلس، لا احنا عملنا داله انبوت خاصه بينا، بتقرا الحرف من الكيبورد مباشره، ده طبعا على عكس السي ان بتشفره فورا قبل ما يدخل المتغير الاساسي، وبتحرق المكان اللي الحرف ده نزل فيه. تاني تقنيه وهي التشفير العشوائي، كل متغير في اللوجيك جارد ليه مفتاح تشفير خاص بيه، والمفتاح ده بيتغير في كل مره انت بتعمل فيها رن للاب. لو عندك 10 متغيرات، ال10 متغيرات دول شايلين نفس القيمه اللي هي ادمن، كل واحد هيبقى شكله في الرامات مختلف تماما. ده بيخلي السكاننج في برنامج زي شيت انجن طبعا صعب جدا، لانه بيدور على نمط او باترن، والنمط عندنا بيتغير كل ملي ثانيه. وتالت تقنيه وهي الكومبايل تايم اوبفسكيشن، ودي اخطر حته بالنسبه للكلام اللي مكتوب جوه الكود او الهارد كودد سترينج. استخدمنا كونست اكسبر عشان نخلي الكومبايلر بتاعنا يشفر النصوص دي قبل ما يعمل ملف الاي اكس اي. يعني الهاكر لو فتح ملف مثلا اللعبه بهيكس اديتور مش هيلاقي جوه النص ده اصلا، هيلاقي حرفيا جاربج داتا. طيب وتالت فقره او تالت جزء بعد لما عرفنا فين المشكله وعرفنا ايه الحل بتاعها، تعالى كده نفتح الكبوت ونتعمق شويه جوه الكود. استخدمت هنا فولوتايل في الديستركتور، انت واخد او بي فانت تبقى فاهم انا قصدي ايه. طيب ليه؟ لان المترجمات الحديثه او الكومبايلرز الحديثه بتحب ان هي تعمل اوبتمايزيشن او تحسين للسرعه. لو شافت كود بيمسح الداتا والبرنامج بيقفل، بتمسح هي اصلا الكود ده علشان توفر من المساحه وتزود السرعه بتاعت الكود. كلمه فولوتايل بتجبر المترجم ان هو ينفذ المسح ده غصب عنه عشان نضمن دايما ان الذاكره هتتصفر مكان المتغير اللي كان موجود. طيب يعني ملخص كده لكل اللي احنا قلناه ده، تخيل ان الرام بتاعتك زي السبوره. السي بلس بلس العاديه بتكتب الباسورد ده وبتمشي، اي حد يدخل المكان ده ويشوف السبوره هيشوف الباسورد على طول. لكن لوجيك جارد بتكتب الباسورد ده بس بحبر سحري، ولما بتخلص مش بتمسح السبوره. انا يعني ممكن اقول لك ان هي بتاخد السبوره معاها وهي ماشيه عشان ما يفضلش اي اثر للي اتكتب ده. احنا مش بس خافين الباسورد من الرامات، احنا خافيناه من برنامج الاي اكس اي نفسه باستخدام سحر الميتا بروجرامينج. المشروع ده اوبن سورس بالكامل وموجود على جيت هاب عندي، اللي هتلاقي اللينك بتاعه تحت في الوصف. انا بتحداك نزل الكود وجربه وحاول تطلع الباسورد منه باي طريقه، ولو عرفت اكتب لي في الكومنتس عشان نطور اللايبرري دي مع بعض لحد ما تبقى حرفيا اقوى لايبرري موجوده. لو عايز تتعلم ازاي تعمل ادوات زي دي بنفسك وتتحول من مجرد كاتب كود لمهندس برمجيات، اضرب اللايك المتين بتاعك واعمل سبسكرايب واستنى الحلقات اللي جايه عشان في كورسات نازله قويه جدا. انا احمد سامح ودي كانت مكتبه لوجيك جارد. سلام يا هندسه.